والله مهما يكون قلبك مضطرب والكروب والهموم حواليك من كل ناحية، انت اشتغل بس بالدعاء ده وربنا هيطمن قلبك وهيريح ضميرك وهيزيح الكرب. الدعاء ده عجيب. وقعت ضائقة مالية لسيدنا الحسن، ومعاوية بن أبي سفيان بعدما ولي الملك راح صرف المكافآت والعطاءات لأهل المدينة كلهم. الظاهر نسي سيدنا الحسن، ما ادالوش الايه حقه في الفيء الذي قسمه الله له. وهذا الخبر في الترمذي بسند حسن. فسيدنا الحسن قال والله أنا أكتب لمعاوية أذكره بنفسي. وبعدين قال إيه؟ قال طيب والله أنا أخذ الورد الأول، أخذ الورد ميعاده جه خلاص أنا هاخذ الورد. إيه وردك يا سيدنا؟ قال سأصلي على جدي رسول الله. قال فغلبني النوم فرأيت جدي رسول الله اللهم صل عليه يقول لي ما بك يا حسن، ما بك يا بني. هذا نص الحديث، ما بك يا بني. قال فشكوت إليه حالي. قال وما تنتوي فعله؟ قال هممت أن أكتب إليه. قال أتكتب لمخلوق مثلك فأين الخالق؟ أعمل إيه يا سيدنا النبي؟ قال له قل وراي. الدعاء ده عجيب، وهو في أوراق سيد أحمد بن إدريس على فكرة. قال له قل اللهم اقذف في قلبي رجاءك واقطع رجائي عمن سواك حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم وما ضعفت عنه قوتي وقصر عنه عملي ولم تنتهي إليه رغبتي ولم تبلغه مسألتي ولم يجري على لساني ولم يخطر على بالي مما أعطيته أحدا من الأولين والآخرين من اليقين فخصني به يا رب العالمين. قال الإمام الحسن فاستيقظت وأنا أردده. قال والتزمته أياما حتى بعث لي معاوية، أنا كان نصيبي 100,000 بعث لي 500,000. واخد بالك؟ قال فرأيت بعدها جدي رسول الله اللهم صل عليه. قال هذا خير لك من أن تذهب إلى مخلوق مثلك. شوف الكلام، شوف كلام النبي، شوف قلب النبي على سيدنا الحسن وسيدنا الحسين. نقول الدعاء مع بعض يلا. اللهم اقذف في قلبي، لا قولوا ورايا مش معايا. اللهم اقذف في قلبي رجاءك. اللهم اقذف في قلبي رجاءك. ايه ده؟ انتوا مش عايزين فلوس ولا ايه؟ ما تقولوا بضمير شويه، خلي ربنا يبعت شويه فلوس وتصلوا على حضره النبي. عايزين فلوس؟ الله. اللهم اقذف في قلبي رجاءك. اللهم اقذف في قلبي رجاءك وقطع رجائي عمن سواك. وقطع رجائي عمن سواك حتى لا أرجو أحدا غيرك. حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم وما ضعفت عنه قوتي. اللهم وما ضعفت عنه قوتي وقصر عنه عملي. وقصر عنه عملي ولم تنتهي إليه رغبتي. ولم تنتهي إليه رغبتي ولم تبلغه مسألتي. ولم تبلغه مسألتي ولم يجر على لساني. ولم يجر على لساني ولم يخطر على بالي. ولم يخطر على بالي مما أعطيته أحدا من الأولين والآخرين من اليقين. من الأولين والآخرين من اليقين فخصني به يا رب العالمين. فخصني به يا رب العالمين. والله مهما يكون قلبك مضطرب والكروب والهموم حواليك من كل ناحية، انت اشتغل بس بالدعاء ده وربنا هيطمن قلبك وهيريح ضميرك وهيزيح الكرب. وان شاء الله في اللقاءات القادمة نكمل ما بدأناه في التأصيل العلمي للاحتفال بأسيادنا آل البيت. العلم عندنا مش عند الصبيان التانيين دول. احنا والله ان شاء الله مستحيل وألف مستحيل ان نخالف منهج الله ونحن نحتفل بأسيادنا آل بيت رسول الله. والله مستحيل وألف مستحيل ان احنا نغضب ربنا او سيدنا النبي او حد من أسيادنا آل البيت واحنا بنفرح بأسيادنا آل البيت. يا اخوانا دي تهمة كبيرة قوي والله تنأى بحملها السماوات والأرض. والله احنا ما بنحتفل بسيدنا الحسين إلا بجزء من 100,000 جزء مما احتفل به رسول الله بسيدنا الحسين. بنحاول بس اللي احنا بنقول لنفسنا ان احنا يعني ايه بنحبك يا سيدنا الحسين وبنقول مدد يا سيدنا الحسين.